وتنخاف من سيدي ربي من الاخر، ولكن عييت، جاني واحد ال burn-out صافي، ما بقيتش قادر نزيد دقيقه. وهذا هذه نتمنى كما قلتي تكون عبره، حيت هادشي ما خصوش يدار، ولكن هادشي يقدر يوصل لاي واحد. في هذيك الوقيته اللي خصك تلقى بنادم يوقف معاك، يهضر معاك، حيت تولي ضعيف، كتولي ضعيف، ما خاصش بنادم يستغل الضعف ديالك، خاصك تلقى بنادم اللي غيوقف معاك، اللي يطلع بك، اللي يساعدك. شي مرات شي واحد ما تيلقاش مع من يهضر في التليفون، صافي كيفكر فيها. هذا خطا كبير، لان الدنيا كل ما ضيقت الدنيا كتفرج من بعد. هذه بالتجربه، شوف توصل بك اخيب نقطه، صافي الحافة غطيح، والله حتى ربي كيعتقك وربي تيعطيك. خاصك غير تكون قوي وما تفهمش، ما تفقدش هذاك الامل، تقول عندي شي حاجة بغيت نوصل ليها، دير بزاف د الحاجات زوينين في حياتي، ما يمكنش نطيح، خاصني نطيح ونوض صافي. شنو غيوقع كاع؟ شنو غيوقع؟ شنو زعما شنو اخرتها؟ صافي ما كاين والو.